خويا زبير اللي هي يعني معروفة برافده ون manger، يعني راكده، راكده وت manger. راكده، انا قرا رافده. يعني الغليزانيين معروفين بركده وت manger، لا لا؟ لا. لا. لا، انا اعارض. وين احنا كلينا باش نرقدوا؟ والله العظيم، اي والله شباب. انا اعارض، وكليني وكليني ومن بعد نرقد، سهل. لا لا، يعني parce que خليني نتكلم، خليني نجاوب على روحي. انسه، انت يعني كصحفيه، les feux d'artifice، les feux d'artifice، وين تنديروا les feux d'artifice؟ نعم. les feux، les feux d'artifice. وهذا السؤال انا نجاوبك عليه. les feux d'artifice، c'est كي دير بالمدور، المدور كي تكون دير في المدور تما اللي ترتق les feux d'artifice، parce que ما على بالناش واش نديروا بالمدور. قرينا في المسيد بصح jamais utilisينا. ولكن لا، ولكن انسه. نعم. المدور لما تعملي له هاك، سمحي لي، لازم له un télécommande. لا. un télécommande. راني معاك، راني معاك، ميرسي. لازم له la télécommande، وخاصة خاصة خاصة المدور كي تدورو تكسر، وكي يتكسر تعتبر كعشق ممنوع بين هو والقلم، يعني ما نعطيك، شوفي يا انسه، انت راكي صغيرة وطاعة شبابك، ماهوش كيما هنا، انا انسان مناضل. اودي الله يبارك، راك تجي راك كي حاسب ابو مرقه. انا انسان مناضل، يعني وهذا الحزب تاعي اللي ان شاء الله انا مثلا انا ولايتي غادي نردها عاصمه. صح. الله يبارك. حاجة كبيره. الله يبارك. ونجيب لهم حسين الجسمي. صحيح. ايه. صحيح. وتسربي لهم les tiramisu. bien sûr، bien sûr، bien sûr. bien sûr. علاش نجيب الحسين الجسمي؟ باش الشباب هذا يفرح، الشباب هذا يزهى، الشباب راه مغبون هذا، شوفي وجهه. صح، surtout هذاك، surtout هذاك. شوفي الوجوه، شوفي الشباب الضائع مسكين، شوفيه. les moustaches. هاد الشباب مانيش نشوف. انا نعاهد هاد الشباب اني هاد الشباب، كل شاب نعطيه اني نسرح له يتزوج اربع مرات. هاد وانا الشباب انا ندخل معاه في الحزب ونعطي لكم كاع هاد les الشباب، سمحي لي، خليني نكمل، راني خليني نتكلم. نقول لهم، يعطيهم كاع les jet-ski، ما صفقوش عليا، نعطيكم كاع les jet ski كاع بالوعد. هاد الشباب انا نوكل له les crevettes. باش يديرهم في السناب شات. اسمح لي، سمحي لي، سمحي لي، كاين نقطة مهمة ما تكلمناش عليها. برك برك، بالعقل برك. انا نجرو. زعفنا، oui. زعفنا. ايه، خاطر انا حزب ناشط. لا لا، حزب ناشط. برك. لا لا، لو كان جبت لنا يسرى. خلاص، تفضل، روح، سمحوا لي. كاين نقطة مهمة راكي نعم، ناسيتها. الأخ انا هاد زبير. الشباب، انا هذا علاه راني نمثلو، علاش راني نمثلو؟ بصح انت يعني شوية كبير باش تمثل شباب، الاخ زبير. شوف، هذه لا جايه، لا جايه. شوف، اسمح لي زبير، هذه لا جاية مو الملاحظة تاع راك كبير، تقدر ت placer لي الكلمة لا نشوفوها في التلفزيون. اسمح لي، انا نروح للدار، كانت ت placer يها نطيح لك، تضحي لك خويا. صراحة انا انسان كبير بصح واعي. صحيت. وهاد الشباب، انا يغيدني الشباب اللي راه يدير الكيراتين، علاش دير الكيراتين؟ انا يغيدني الشباب اللي راه يدير les pommades. صحيح. علاش دير les pommades؟ انا يغيدني الشابات راهم يديروا هادو الاطفار، ها؟ أوبلوري. انت مثلا كصحفيه لا يجوز لك معاملتي ومنادتي بهذا الاصبع الذي فيه غوزي زونغ قد نهك. صراحة احتراما، احترمي نفسك، انت انسانه كصحفيه وراه المجتمع راه يشوف فيك، راكي تمثلي شابات. انا غدوه ان شاء الله، لا قدر الله، هيا خواتاتي ما يتزوجوش، انا مع الشيطان. هيا الشباب، سبحان الله، سبحان الله.